السلام عليكم واهلا وسهلا بيكم يا احلى واجمل فانيليات. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض تزيين لتورته جميله لمعظم الولاد، يعني ده ستايل حياتهم، ده شغفهم هو الفيديو جيمز. فتعالوا نشوف هنعملها ازاي مع بعض. اول حاجه الكيك عندي مقاس 22 ومعايا 200 جرام كريمه، بدات افردهم كده بالتساوي على الكيك. طبعا بفردهم باستخدام كيس حلواني مقطوع يا دوب كده مقدار صباع عشان يطلع نفس الكميه مره واحده. ببدأ استخدم السباتيولا وببدأ اجاري الطبق الدوار وانا ايدي ثابتة علشان اخد شكل متساوي واجلس بشكل ما فيهوش فراغات هواء. اي جزئية بيكون فيها كريمة ناقصة او فيها فراغات هواء برجع احط عليها كريمة عشان في الاخر تديني شكل تجليس كويس. ببدأ بعد كده استخدم السكرابر، وباستخدام السكرابر انا بثبت ايدي والطبق الدوار هو اللي بيجري علشان اخد تجليس كويس للكريمة من غير نغبشة ومن غير اي فراغات. كمان ببدأ انيم ايدي على الكيك من فوق، وببدأ اشيل كل الزيادات في الكريمة عشان اخد تورتة شارب ايدج. ودلوقتي هبدأ ألون شوية كريمة صغيرة بلون رصاصي، فحطيت عليهم نقطة واحدة من اللون الأسود، وهشوف الدرجة الأول هل هي دي الدرجة اللي أنا عاوزاها ولا محتاجة أزود. الدرجة فاتحة فهزود كمان نقطة. أنا عايزة لون يعمل معايا شبه لون الإسمنت كده. حطيته في كيس حلواني من غير تب ولا أي حاجة، وبدأت أعمل شكل مفنكش. هعمل هنا جدار وهنا جدار. الجدار اللي هعمله مش متساوي، يعني داخل خارج، جدار اسمنتي بقى زي الطوب كده. فزي ما انتوا شايفين بدأت أعمله كده وأظبطه على جوانب التورته. أنا عايزة أعمل شكل الجدار ده على الجنبين علشان هوقف البطل بتاع التورته في النص كده كأنه طالع من الجدار ده، فعايزة أعمله شكل يبقى ملفت للعين شوية. فهبدأ أجلس بالسكرابر علشان أساوي الجدار ده. طبعا هيبقى معايا شوية فراغات هواء، شوية نقط، شوية خرابيش في الكريمة. بفضل أمشي السكرابر على جوانب الكيك لغاية لما أخد الشكل الأملس اللي أنا عايزاه. هنا أنا مش مهتمة قوي إن أنا أخليه أملس جدا جدا، لأن احنا زي ما اتفقنا هعمل جدار من الطوب الإسمنت، فكده كده الطوب الإسمنت ما بيكونش أملس قوي. بعد ما خلصت الشكل كده تمام حلو قوي، هبدأ اعمل بيه شكل الطوب اللي انا عايزاه. شكل الطوب هعمله ازاي؟ جبت خلة وبدأت اجري الطبق واوقف الخلة بحيث اخد شكل خطوط، ولما باجي عند الجزء الابيض برفع الخلة، يعني ما بخليهاش تيجي عند الجزء الابيض خالص. انا عايزة الخطوط دي عند الجزء اللي فيه لون اسود او رصاصي بتاع الاسمنت. وهبدأ كمان أعمل شوية خطوط كده بين كل خطين، أعمل خط كأن بالظبط عبارة عن قوالب طوب ومرصوصة، فعلشان في الآخر أخد شكل الجدار اللي انتوا شايفينه ده. ما ينفعش أعمل خط فوق خط بالظبط، مش تبقى مظبوطة. الخط اللي في النص بيبقى بين كل خطين. ده الولد بطل التورته معايا، الولد اللي بيحب الفيديو جيمز وباستمرار ماسك الموبايل وبيلعب باستمرار. فانا حبيت اعمل له يعني شكل كانه خارج منه كده بحيث العين تلقطه هو اول حد في التورته. كمان هنا عملت اللوجوز والصور بتاعه الالعاب الفيديو جيم اللي دايما الولد ده بيلعبها زي بابجي وصابواي وكاندي كراش والحاجات دي. بدأت أرصهم كده على التورتة بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. في كمان لعبة كده زي بتاعة زومبيز مش فاكرة اسمها، فأخدت اللوجو بتاعها برضو وحطيته على التورتة. وبكده نكون خلصنا مع بعض تورتة النهاردة. تورتة جميلة سهلة التنفيذ، شفتي فيها حيلة الكريمة والجدار بالطوب الإسمنت. اوعي تنسي اللايك والشير، وأي سؤال تحت أمرك.